مرحبا بكم هيثم قدري trésorier de l'association des arts pour le cinéma et le théâtre du Kef, association fondée le 28 avril 2011. Nous avons fait une conférence en collaboration avec Bill. Nous avons fait un peu sur le tourisme alternatif. Nous avons fait une petite journée dans le Kef. Nous avons fait une petite place bien. Les tests s'ils vont être restaurés, nous avons fait une petite histoire. يعني نجم نشوفه parmi يعني لي بلاس هذوما فوالا المدرسه الميليتيه اسباس ان اكسبلواتي ليسي بور كونتر كيف ما تشوفوا يعني السوبرفيسي نتاعو قاعد هكاك يعني مسكر ديجا قريب شويه باش يطيح واللي هو ينجم يكون حكايه مزيانه برشا سيلفاتي دا ريستوري كل شيء بلوس اون بلوس عندنا مثلا زاد حكايه واحده اخرى زاد مزيانه ياسر ياسر برشا كان نتلاو بها شويه يعني لوتيل تاع ابو مخلوف اللي هو بروكسيميتي من القصبه من البازيليك يعني حكايه هيستوريك على الاخر ومزيانه برشا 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 ان شاء الله يعني في الكادر نتاع البيل كونفيرونس كي يورا بور تيم التوريزم التيرناتيف اون فوا روغروبي عباد دي سبيسياليست و بار لي سبيسياليست يعني عباد اخرى انتريسي بار تو سكي كولتور التيرناتيف و توريزم التيرناتيف باش نعملوا حكايه باهيه يعني للبلاد هذيا باش يعني لي سورتو لي زيسباس هذوما باش ما يبقاوش مسكرين يعني نستغلوهم بور لي جون بور لي فيو بور لي بتي للعباد الكل نستغلوهم في حكايه مزيانه. C'est bon ? Non, je t'en prie.